على حضورك معنا. شكرا جزيلا. مشاهدينا، تنتخب جمهورية أرض الصومال المعلنة من جانب واحد في شمال الصومال ويناهز عدد سكانها 4 ملايين نسمة، تنتخب رئيسا جديدا خلفا للرئيس المنتهي ولايته أحمد محمد سيلانيو الذي قرر عدم الترشح للانتخابات. ويتنافس 3 مرشحين في هذه الانتخابات، وهم موسى بيهي من حزب كولمي الحاكم، ومرشحا المعارضة عبد الرحمن عيرو وفيصل علي ورابي. مشاهدينا، للمزيد أرحب بضيفي عبر الهاتف من جمهورية أرض الصومال السيد عبد الله الفياض الناشط السياسي. أرحب بك سيد الفياض. بداية، من هو صاحب الحظ الأكبر في الفوز في هذه الانتخابات؟ أولا أشكرك على الاستضافة أخيرا. أهلا بك. وأحييك وأحيي مشاهدي قناة الحوار. حياك الله. صاحب الحظ الأكبر برأيي هو صاحب حزب الوطني الذي يضم جميع غالبية السياسيين في البلد، وهو يعني رجل شعبوي وله يعني ماذا وله نسبة كثيرة من الشعب الصومالي، نظرا للظروف الصعبة التي تمرها البلاد، لأن البلد يمر في مشاكل كثيرة، منها مشاكل الجفاف والبطالة وكذلك مشاكل كثيرة. والمطالب التي طلبها الناس من النظام الذي يحكم البلاد في 7 سنوات لم يوفرها لهم. من أجل هذا انضم الناس اعتزلوا حزب كلمية، والآن غالبية الشعب مع هذا الحزب، حزب الوطني برئاسة الأستاذ عبد الرحمن عيرو. نعم. طيب، لماذا الرئيس المنتهي ولايته رفض أن يرشح نفسه لولاية جديدة برأيك؟ والله يعني الرئيس يعني كبير الآن، ورجل يعني بلغ من القريب إلى 90، وكانت هناك ربما معاهدات مسبقة قبل الانتخاب هذا أحمد سيلانيو بينه وبين الكبار مثل المرشح الآن المرشح موسى بيهي. من أجل هذا لم ينتخب لفترة ثانية، لكن أمهلت الانتخابات لأكثر من مرة. طيب، يعني من خلال التجربة منذ إعلان صومالي لاند أو جمهورية أرض الصومال، منذ إعلانها من جانب واحد، كيف تقيم الحياة السياسية في هذه البلد؟ هل نجحت بالفعل في التجربة الديمقراطية، أم أنه مثلها مثل باقي الدول العربية يعني سارت في مسارات الفساد والدكتاتورية وما إلى ذلك؟ عندما نتكلم عن الديمقراطية هناك تطور، البلد متطور في الديمقراطية مثل أي بلد أوروبي. يعني عندما نتكلم عن الديمقراطية في الصومال هي متطورة. يعني هناك انتخابات لأكثر من مرة، انتخابات رئاسية، انتخابات أسبوعية، انتخابات بلدية، وهذه الانتخابات كلها انتهت بسلام وبرضا الجميع. هناك بعض الشكاوى التي تأتي من بعض الناس، لكن لم تحدث أي نزاعات ضد من أي طرف. البلد نقول بلد متطور من هذه الناحية. طيب، أخيرا موجود في البلد. أخيرا يعني سيد فياض، أخيرا، إلى أي مدى يلعب التدخل الخارجي دورا في هذه الانتخابات عادة في أرض الصومال؟ نعم، هناك جوار، يعني أخوة جوار ولهم يعني مصالحهم، وكذلك لنا علاقات جديدة مع البلدان العربية. يعني بعض الدول العربية لنا علاقة جديدة بهم، وحسب رأيي لهم مصالحهم. يعني بعض الناس يقولون أن بعض الحكومات العربية تؤيد النظام الحالي لأنها قامت معهم بصفقات، يعني لكن هذه ليست يعني لم تنشر، يعني لكن مجرد بعض الناس المثقفين برحوا هذه الاشياء. شكرا لك سيد عبد الله الفياض الناشط السياسي، كنت معي من جمهورية أرض الصومال.